بنات أنا أستخدم جهاز Smooth Skin Pure، هو جهاز ليزر منزلي لإزالة الشعر، خفيف يزيل الشعر لبشرة حريرية أكثر. عن تجربة أنصحكم فيه كثير كثير كثير، لازم يكون عند كل بنت.